وشكون اللي غادي يتاهل؟ واش المنتخب الوطني المغربي ولا المنتخب العماني الاخوان؟ وشنو خصو يدير المنتخب الوطني المغربي باش يتاهل للدور المقبل؟ وشنو خصو يدير المنتخب العماني باش يتاهل للدور المقبل؟ وبالنسبة للسعودية الاخوان يعني تاهلت رسميا، وبالنسبة لجزر القمر يعني طارت الاخوان. بالنسبة للحظوظ ديال المنتخب الوطني المغربي، خصو يفوز على السعودية ولا يتعادل مع السعودية ولا تنهزم عمان الاخوان، ديك الساعة كيتاهل المغرب يعني رسميا. ولا مثلا كتغلب عمان، كتغلب جزر القمر ب1-0، وبالنسبة للسعودية كتغلب المغرب ب1-0، ديك الساعة كيتاهل المغرب رسميا الاخوان. بالنسبة للحظوظ ديال عمان يعني خصها تفوز من 3 الفوق، يعني 3-0، 4-0، 5-0، وتنهزم المغرب، ديك الساعة يعني كتاهل عمان الاخوان. وبالنسبة لجزر القمر يعني طارت، وبالنسبة للسعودية يعني راه تاهلت رسميا الاخوان. وكنتمناو حظ موفق للمنتخب الوطني المغربي. فرجونا في السعوديه، الله يرضى عليكم، فرجونا في السعوديه. اتونا المغاربه، اتونا، ها هما جي.